عليكم السلام أحبتي، أهلا وسهلا بكم في برنامجكم ملاحظات قرآنية، وهذه الحلقة رقم 979 وفي الكتاب المحمديون بين إهلاك قائم وإهلاك قادم، واستعراض لأحداث عام 841 نقلا عن المقريزي في كتابه السلوك. ونقول أن لحظات قرآنية معناها أن نأتي أو نستشهد بالقرآن فيما يحدث في تاريخ المسلمين بعد نزول القرآن، تأكيدا على أن الله جل وعلا وعظ وأنذر، ومع ذلك لم يتعظ الذين يزعمون أنهم يؤمنون بالقرآن فوقع فيهم العذاب. في شهر شعبان يقول المقريزي أوله يوم الاثنين، شهر شعبان سنة 841، يقول لك أهل هذا الشهر والسلطان مريض، سلطان أشرف برسباي جه عي الشهر اللي فات، وبعدين ظل بقى عيان في شهر شعبان، وبعدين افتكر بقى ربنا. الأشرف برسباي كان بخيل جدا، وكان طماع جدا، وكان سفاك للدماء يعني زي المماليك، لكن هو كان يعني بيمتاز عن غيره بأنه كان يحتكر التجارة الشرقية. فلما مرض بقى كان قرب على 60، ابتدى يطلع زكاة عشان خاطر يعني ينجو من المرض. يقول لك وقد أخرج مالا فرق في جماعة من الناس على سبيل البر والصدقة، فما زال يوم الثلاثاء تاسع شعبان يعني. وبعدين خلع على الأطباء، يعني خلع عليهم يعني معناهم أداهم هدية يعني، ولأنه شعر بعافية شوية يعني المرض يعني خف شوية، فإدى هدية للأطباء بتوعه، وراح زار القرافة وفرق مالا في الفقراء، لكن يقول لك عاد والمرض بين في وجهه. خلي بالك السلطان بيحاول بقدر الإمكان أن يخفي المرض، لأنه هو إذا كان ضعيفا يعني على طول هيطمع فيه أقرب الناس إليه. ولكن في هذا اليوم اللي هو يوم الأربعاء 10 شعبان، حدثت ريح شديدة في معاملة طرابلس واللاذقية وحماة وحبس وأعمالها، واستمرت عدة أيام، فألقت من الأشجار ما لا يدخل تحت الحصر. وفي يوم السبت 13 ثالثة عشرة برز سعد الدين إبراهيم بن مرة إلى القاهرة إلى آخره، وقدم من مكة إلى آخره. في ركب السلطان إلى خارج القاهرة وعبر من باب النصر ونزل الجامع الحاكمي. وقد ذكر له الجامع الحاكم بأمر الله، هو لغاية دلوقتي موجود. دايما الحاكم بأمر الله كان راجل ملفوف بالأساطير، ويقول لك إن الجامع بتاعه فيه ذهب، وبعض الناس تصدق هذا، وبعض الناس يبتدي يفحر يدور في الجامع ده فيه حاجات ولا لا. فقد ذكر للأشرف برسباي إن فيه دعامة يعني اسطوانة مليانة ذهب، فشرها لذلك. الرجل كان طماع جدا وطمع في أخذ، فقيل له إنك تحتاج إلى هدم جميع هذه الدعائم حتى تصفر بها. دعامة يعني اللي هو العمود يعني، قال لك في عمود من دول جواه ده، طب انت شخص لازم هتشيل العواميد دي كلها. فقيل انك تحتاج الى هدم جميع هذه الدعائم حتى تصل بها، ثم لابد لك من اعاده عمارتها. فعلم عجزه عن ذلك وخرج ورجع عائدا الى القلعه. وفيه قدم الخبر بان الوباء شنع بدمشق، وانه مات من الغرباء الذين قدموا من بغداد وتبريز والحلة ومشى تلك الدار فرارا من الجور والظلم الذي هناك، وسكنوا حلب ودمشق، وعالم عظيم لا يحصرهم العاد لكثرته. يعني هي شيء غريب بقى ان الناس اللي هم فروا من بغداد وتبريز والحلة والمشهد، العراق في ذلك الوقت كان يحكمه خلفاء أو أبناء أو ذرية هولاكو، كان بيحكموا المغول، وكان طبعا الظلم شديد. فناس فرت من هناك وراحوا الشام تبع الدولة المملوكية، فلقوا الوباء بينتظرهم هناك وماتوا كتير قوي. في 17
خلع الأمير أركموس الجاموس، ده اسمه كده مش ليه دعوة، أمير شكار، وعود إلى كشف الوجه القبلي. كاشف يعني المحافظ بالوقت بتاعه. هو معناه كاشف يعني كاشف التراب، يعني معناه اللي هو واخد باله من الأرض وتوزيع الإقطاعات، ودي بتطلع كذا، والعمال أو الفلاحين الأرقاء القن بتاع الأرض عددهم كذا، والمشرف على الشاد اللي هو بيضرب الناس، والعمدة شيخ الغفر، والصراف. فالمنطقة ديت اللي تولى كشف كذا، يعني معناه هو اللي بيتولى موضوع ان هو يسلب الثروة، او يعني يسلب الثمرة، الحصاد بتاع الناس. فالصعيد ومصر وطبعا غيرها مقسم الى كواشف، يعني محافظات او مديريات، وكل مديريه كبيره بيتبعها كذا كذا. فصاحبنا اركموس الجاموس ده، تخيل بقى لما يكون واحد جاموس هو كان هو كاشف الوجه القبلي كله، وطبعا كل البلاد تتبعه حته حته، وفيها كل واحد كاشف على قد المنطقه اللي هو فيها. ولك واستمر ملك الامراء ليحكم من الجيزه الى اسوان، يعني مسك الصعيد من الجيزه الى اسوان. وفيه آية حذف القارة زلزلة عند أذان العصر اهتز بي البيت مرتين. ده المقيس يتكلم عن نفسه، إلى أنها كانت خفيفة جدا والحمد لله. وفي يوم الجمعة 19 هبت بدمشق ريح شديدة في غاية من القوة. طبعا الأخبار كانت بتأتي للمقريزي مع البريد. كان البريد مستقر ومستمر في توصيل الأخبار. الدولة المملوكية كانت دولة فظيعة جدا في الموضوع ده، يعني اخبار البريد بتصل على طول من محطه لمحطه، فكانت بتاتي الاخبار الى المقريزي وبيسجلها زي اخبار دمشق، اخبار حماه الى اخره. بقول لك هبت دمشق ريح شديده في غايه من القوه، واستمرت الى يوم الجمعه ومساد، فاقترحت بين شجر الجوز الكبار ما لا يمكن حصره لكثرته، والقت اعالي دور عديده، والقت بعض المناره الشرقيه من الجامع الامم، فكان امرا مهولا، وعمت هذه الريح بلاد صفد ورغور، واتلفت شيئا كثيرا. وفي شيء كذا وفي كذا كذا. المهم طبعا اخبار مش مهمه. يوم الخميس خرج الامير قرقماس امير سلاح مقدم العسكر، اللي هو الامير اللي هو امير الجيش يعني، الى الشام، وصحبته من وراء مش عارف ايه الى اخره. وبس مش خد، لم يخرج معه احد من المماليك السلطانيه اللي هم الحرس او المملكه بتوع السلطان نفسه لسوء سيرتهم، فنزلوا بالريدانيه خارج القاهره. الريدانيه اللي مكانها دلوقتي مدينة نصر ومصر الجديدة، إلى استقلوا مش عارف إيه. وكتب لنائب الشام إينال الجوكمي بأن يتوجه مش عارف إلى حلب. وطبعا كل بلد دي كانت تابعة لمصر في ذلك الوقت. وطبعا أخبار عن محمد بن قاهر البك اللي هو بيحكم إمارة على حدود ما يعرف بتركيا الآن. وبعدين وفي هذا الشهر وقع في كثير من الأبقار داء، يعني جاء طاعون البقر، طرحت منه الحوامل عجولا وفيها الطاعون. يعني البقر كان بيلد والمولود يطلع مطعون زي أبوه. وهلك كثير من العجاجيل، جمع عدل يعني، بالطاعون أيضا. ده برضو عن أحداث يعني هذه الشهور من سنة 841. أهلا وسهلا بكم أحبتي، بنقول لكم على القرآن وفي قناة أهل القرآن وموقع أهل القرآن، تنسوا المشاركة بشير، وعليكم السلام.